هذا ابن اخوي الحسن قرر يصير مشهور بليلة ويوم، قرر لازم يصير مشهور ولازم اعلمه التصوير والمونتاج وشلون ينشر، وقفل علي تالي الليل الا تعال تعلمني هسه وتسويني مشهور، وكأنه الشهرة ضغطة زر. وطبعا انا مجبور، قمت صورت له وجهزت له location بسيط وصورت له. خلينا نشوف ايش يطلع وياه. مرحبا شباب، أنا الحسن، أريد أصير مشهور، راح أنزل لكم فيديوهات هواي، تابعوني. هذا أخوي شالي قلبي. طبعا قد ما يلزم الموبايل وال social media يحس الشهرة انه فد شي كله ايجابي، بينما الشهرة تعرفون شي سلبي وشي ايجابي وسلاح ذو حدين. بس ما اعرف بهذا العمر انه الشهرة راح تكون الى ايجابية لو سلبية. الحسن عنده مهارات كثيرة، واكثر مهاراته يكتل باخوه بنقر، لان 24 ساعة منكد حياته، يلزم الايباد فوقها، يريد يصور فوقها، يريد يسولف، يريد يلعب العاب، ما يخليه ياخذ راحته ابدا. هذا أخوي شالع قلبي، هسه ما يخليني أصور. انتم برايكم ال social media شنو ايجابياتها على هيج اعمار وشنو سلبياتها؟ الحسن راح يشوف التعليقات.